يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. ان شاء الله متوجهين الى شريفه بنت الحسن وامير المؤمنين عليه السلام، مع الاخ ابو ادم وابو ابراهيم وابو سيف الذهب. شلونك ابو سيوفي؟ وهنا اخونا علاوي السايق المحترم، وان شاء الله راح اشوفكم الاجواء. تحياتي لكم، ابقوا ويانا. هسه هذا طريق الحلة. ابو سيف، شلون الاجواء؟ اجواء عالمية. ابو ادم، علي. شارع فارغ، ابو حسين بالسياقه يخبون. ذهب علاوي، استاذ علي ذهب. هنا علاوي ابو حسين. صور بالجامع. اذا تتذكروني شلون كان وهسه وين. هسه ان شاء الله وصلنا المرقد شريفه بنت الحسن، تقريبا الساعة 6:30 ليلا. هنا يا ابو سيف. اهلا وسهلا. هنا يا ابو ادم. هاي الاجواء، السوق. هنا انا السيد خابرني وانا جاي اصور. ابو سيف، ايش فيه السيد؟ ها؟ والله علم ذهب ذهب ذهب. هسه ندعي له. ان شاء الله. هنا أنا علي ابو تيتي. ابقوا ويانا وشوفوا الاجواء. هاي يا حسين. اطلبوا حوائجكم من شريفة بنت الحسن سلام الله عليها. سلام الله على شريفة بنت الحسن. حسب أمير المؤمنين عليه السلام. إن شاء الله متوجهين إلى قبورنا. هاي الولد إن شاء الله. شلون زيارة يا ولد؟ شرفكم راحة لو مو راحة بشرفكم. اليوم صادفني أبو زيد هذا المحل، الرجال المعروف أبو عطور، وهنا يسوي لكم خبطات كلش طيبة وعملاقة. حاجي، شنو نوع الخلطات تسويها؟ هذه خلطة بخور الحرمين. ايه. تتكون من لبان الذكر. نعم. الذكر بيئة قول الإمام الصادق. يعني الدخان الوحيد اللي يصعد إلى السماء هو لبان الذكر. لبان الذكر به فوائد روحانية للحسد والرزق، مثل أمور إيجابية. لأن معتقدات حتى الأديان السماوية الأخرى هم تعتقد هذا الشيء. ونضيف إلى مسك الحرمين. هذا مسك الحرمين معناها تعيش أجواء العتبة الحسينية. لأنني ما جيتش نكلهن مزج جيد. إذا يجوك من طرف بلال الزين لهم خصم؟ والله قدمنا الهدايا بلاش. ممنون يا طيب. اهلنا ببغداد الطيبين، كافة محافظات. شباب، ان شاء الله هنا قبال باب الطوس تجون، قولوا لهم من طرف بلال الزين، هذا الحج ان شاء الله يراعيكم وهدايات وان شاء الله خصم. وهنا الاستاذ علي، هنا الولد علاوي السائق المحترم يا طيب. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا قبر سيد علي القاضي، هذا آية الله العظمى، هذا مقامه قريب على أمير المؤمنين. مزار العارف بالله. اي هذا الو، ها الو، والله ما وصلت الامام على هو ما احنا شركة. وصلنا إلى مقام هود وصالح الأنبياء سلام الله عليهم، قرب أمير المؤمنين عليه السلام، وذاك المرقد كنا نزوره. اللهم صل على محمد وآل محمد. ها مرقد الأنبياء هود وصالح سلام الله عليهم. على ولدي يعني ابقوا يعني. ابنك طبت. صار ابو وحسيت بيك هواي، ايش قد يمي تمنيتك نربيهم سوا انا وياك، ليش تموت تاليتك؟ الله. بخاكيتك تغطيني وانا بتراب غطيتك. الله. 6 سنين نايم بالمقابر، صار يمتى ترجع البيت ويمتى تدق علينا الباب واطفالي يطلعوا لك؟ عمر على الباب تانيتك، النوايا انغشت وطب الدغش بالناس، وبس انت القطن مخلوق من نيتك، وبس انت المخضرف ياي على الصحراء، الشمس سودة علي الصيح سويت صورك تارس الحيطان، اشر لهم وما عرفوك، بس عرفوك ابوي تصير لما دمعت عين. الله. رب اطفالي وتخايل تربيني. الله الله. واغطيهم وذكرك من تغطيني. الله. واسميهم وذكرك من تسميني، يلي مضحكنا عمرك ما مبتشيني، حنان امطر عليهم ما خلص لليوم، ايش قد حنيه مطين. الله الله. على باب المدرسة امطر ابنه حلو لا، وتذكرت من اباوع لك من الشباك اشوف انك متانيني، يلي بوجهك حزن فلاح ماتت بين يدي شجرة. الله. ويلي بوجهك حزن مكتوب مات وما لقى اللي يقرأ، واذا دفنوك هو البير هم مدفون، وتدنق للقصص لو عوزت قطرة. على اشتافك نمت شل بمخة الريش، الله يحب دينا من التعب سمرة. الله. ما لحقنا نكبر. على اشتافك. على اشتافك نمت شل بمخة الريش، الله يحب دينا من التعب سمرة، ما لحقنا نكبر ونتمشى وياك، والله ما لحقنا نكبر ونتمشى وياك، ولا وياك حدنا على الشجر ذكر. الله. اخذت قلوبنا وما اخذنا صورة وياك، الرمل يرضاها مدفون بخت حدره. الله. بويا انت انا قابل صورتك والقى الدموع تطيح واحس تطلع تنشف عيوني بالقطر. بويا انتاني لو نقطع الظن وياك وعشرتنا انتهت كلمة.